اخبار ناريه في الكوره المصريه يا برنس. عاوزك يا برنس من السنه اللي جايه ما تلعبش بيس وتلعب فيفا، عشان الاهلي رسميا في لعبه فيفا الجايه. ورمضان صبحي جاله عرض يا برنس من احد الانديه الاوروبيه، ولكن اداره بيراميدز رفضت العرض. والاهلي يا برنس زي ما انا قلت لك كالعاده حسم خلاص صفقه بوبو يا برنس، ومتبقي الاعلان عن الصفقه يا برنس. ونادي الزمالك قرر بشكل نهائي عوده احمد نادر السيد يا برنس الى الفريق من جديد. رسميا يا برنس نادي الزمالك يقرر تجديد عقد المسلوس يا برنس لمده موسمين جايين مع الزمالك. فاكر انت يا برنس والتر بويلا يا برنس اللي كان بيلعب في الاهلي؟ رسميا يا برنس والتر بويلا هيروح من النادي الاهلي الى الجونه اعاره. ونادي الزمالك يا برنس يستهدف حمدي الهوني عشان يجيبوا الفريق، عشان يكون مكان مين بقى؟ مكان سامسون اللي ماشي. رسميا الشناوي بيقرب بشكل 90% عن رحيله عن النادي الاهلي يا برنس. هعرفك دلوقتي الجلسه اللي جمعت ما بين كابتن الخطيب وكابتن الشناوي وايه اللي حصل ما بينهم هما الاثنين. الشناوي يا برنس كلم كابتن الخطيب وقال له انا جاي لي عرض من الدوري السعودي على سبيل الاعاره، وانا عاوز اروح عشان امن مستقبلي والقصه ديت يا برنس، وانت طبعا عارف ان المبالغ هناك في السعوديه خياليه يا برنس. رد عليه كابتن الخطيب قال له ايه بقى؟ قال له خلاص هندرس العرض وهنشوف الموقف وهنشوف مصلحه النادي ومصلحتك يا شناوي، واللي هنشوفه مصلحه الاثنين هنعمله يا شناوي. ده كل الكلام اللي حصل في قصه الشناوي وعن رحيله عن النادي الاهلي يا برنس. ولكن لغايه دلوقتي الشناوي لسه ما مشيش. هو انت فاكر ان عبد المنعم هو اللي جاب الجون في الوداد؟ لا يا باشا، كلنا عارفين كويس مين اللي جاب الجون، ولكن بس مش مهم اقول. هو ده الكلام اللي قاله مرتضى منصور. تكيس جونياس يا برنس هو المدرب الوحيد اللي لو مسك الاهلي هيكسب بيه كاس العالم للانديه. دوت الكلام اللي قاله رضا عبد العال. انا وامير مرتضى عملنا مشروع هيخلي نادي الزمالك من اغنى انديه افريقيا واغنى انديه الوطن العربي. دوت الكلام اللي قاله ميدو. انا زهقت من كتر البطولات، ما فيش سنه بتعدي غير لما الزمالك بياخد له بطولتين ولا 3 في كل الالعاب. دوت الكلام اللي قاله احمد مرتضى. جدول مباريات النادي الاهلي بعد التوقف الدولي هعرفك على كل ماتشات الاهلي اللي جايه. الاهلي يا برنس هيلعب مع حرس الحدود الخميس الجاي اللي هو موافق 22/6 في الدوري. بعد كده يا برنس هيلعب مع منتخب السويس يوم 25/6. بعد كده هيلعب مع البنك الاهلي يوم 29/6. وبعد كده هيلعب مع فيوتشر يوم 2/7. وبعد كده هيلعب مع الاسماعيلي يوم 5/7. وبعد كده هيلعب مع الاتحاد السكندري يوم 8/7.